تقريبا من المقابلات ديال الخميسات اللي لعبتها في الحسيمه. بدات تم المؤامرات، حيث انه كاين الناس اللي تلاعبوا وما عرفناش فينا هو هاد ردود الفعل وفينا هي المتابعات وفينا هو الى اخره. اللي بغيت نقول لك هو انه هذا الميدان صعيب. ملي تقول لواحد تقول لك هو سير العدالة، تقول العدالة، تقول لهم راه الحكم ظلمني، جا الحكم عطى ضربه جزاء خيالية. وهذا الحكم ديال اللي صفر لينا مع خميسات هنايا شنو دار؟ عطى ضربه جزاء ما كايناش، وجايب النية ديال هذا الشيء. و même temps صدفة نيت حكم اخر كاين في نفس المقابلة، كاين في نفس الدورة لاعب في الحسيمه وتيعطي ضربه جزاء الحسيمه مع الرجاء. كاين عندنا اربعة الدورات الاخيرة ولا خمسة الدورات الاخيرة عاد فيهم تلاعبات. المقابلة ديال الرجاء مع الحسيمه كذلك، المقابلة الاخيرة كذلك. لما كتدي انت l'espoir وكتمشيش من النية هذه باش غادي، ما يمكنش محمد يجي يقول لك اودي راه حنا تساهلنا ولا حنا بديت التساهل، ان المقابلات كانت متعادله والناس متبعين. الوقت اللي خنيفره مركات الاصابة وقع الضجيج داخل الملعب ديال الحسيمه، وانه الناس ان هذيك الكره انا كنعتقد وراه عندنا جوال، عيط الجول ديالنا وقلت الكره شنو كاين، وعيط الجول الاخر انه يعني كره في متناول.